بعرف اني نجوس، بس انا كتير اجلت هذا الحديث لاحكيه من شي 3 سنين لما قلت انه بدي احط موسيقى بلدي على خريطة العالم الموسيقية. ما ضل صحافة ما استهزأت بالخبر بوقتها. ليك على الاهبل، ليك انه شو بدي، شو عم يحكي. ايه، حطيت موسيقى بلدي على خريطة العالم الموسيقية. شوفوا النمط السوري، الفلكلور المعاصر السوري قد ايه عم ينعمل عربيا هلا، ومن كل حدا عم يعمله. يلي ابتدى ب يا ليل ويا العين، وشوفوا كم مجلة عالمية عم تحكي عن هذا النمط. يعني والله مش نجوس، بس كتير بحب اشمت بالصحافة يلي كانت عم تعطي علي انا وعم بوعدكم. اللي جاي احلى يا حلوين، بحبكم كتير والله. بوقتها لما انسألت وجاوبت انه بدي احط موسيقى بلدي على خريطة العالم الموسيقية، بكل براءة قلتها. بعد ما تساءلتوا علي بكل نضج عملتها. ما بعرف هي الصفنة شو اسمها، بس حسيت لازم اطلع فيكم هيك وازوركم.